في فيديو النهارده هنجهز مع بعض ارقى والذ سلزونات. النتيجه كده حاجه تفتح النفس. تابعوا الفيديو للاخر علشان فيه افكار وتفاصيل كتير هنقولها في الفيديو. يلا بينا نبدا الفيديو. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك. طبعا كلنا عارفين لمسه جمال المناسبات اللي هي السلزونات الحادقه، بس بجد بتخلي البوفيه او السفره بجد في حته تانية خالص. هنتابع الفيديو للاخر عشان هنقول افكار وتفاصيل كتيره. لو انت بتطلعي اونلاين واوردرات بجد الفيديو ده هيفيدك جدا كتير، لان طبعا احنا عارفين ان السلوزونات دي طبعا ارقامها طبعا غاليه جدا جدا بره في المحلات، وبجد مش هتطلع بنفس المنظر ولا الشكل طبعا اللي انتوا هتشوفوه في الاخر. بجد في حته تانية خالص، هيخلي لمسه جمال فعلا على البوفيه او السفره اللي بتجهز مثلا للحفله خطوبه او جواز او عيد ميلاد. بيخلوا السفره او البوفيه منقول في حته تانية خالص. يلا بينا نشوف الافكار اللي احنا هنعملها النهارده. اول حاجه كده زي ما انتم شايفين بنحضر العيش التوست بتاعنا. احنا طبعا نزلناه هنا على القناه قبل كده، ونزلنا المقادير والخطوات بتاعته وجهزناه قبل كده. زي ما انتم شايفين كده هنعمل طبقات من الجبنه الكريمي مع الحشوات المختلفه اللي احنا حضرناها. طبعا عارفين كل ده بيجاب من اي سوبر ماركت، بس السوبر ماركت طبعا يكون نظيف علشان تاخدي الحاجه طبعا نظيفه. زي ما انتم شايفين طبعا مش اي سوبر ماركت نجيب منه الحاجات طبعا دي، بنجيبها من حته نظيفه علشان نضمن سلامه وجوده الحاجه دي. طبعا زي ما انتم شايفين هنعمل طبقات من الجبنه الكريمي مع الحشوات. بالنسبه طبعا بنجيب مثلا دخن تركي، بنجيب روز بيف، بنجيب سلامي، بنجيب جبنه شيدر اجنبي، جبنه رومي. طبعا كل الحشوات دي بتبقى مطلوبه في الشغل بتاعنا. طبعا لو انت بتطلعي اونلاين اوردرات طبعا هخليكي تطلعي احلى لمسه جمال فعلا على البوفيه والسفره، والكل فعلا يقول فعلا احنا اكلنا فعلا حاجات ما دقناهاش قبل كده. زي ما انتم شايفين كده بنعمل الطبقات بتاعه الحشوات بتاعتنا. طبعا ابدعي الافكار والتفاصيل كلها هنا، ابدعي في الافكار زي ما انتم هتشوفوا كده. عملنا طبقه من المدخن التركي، وعملنا طبقه من اللانشون. لازم يكون بينهم الطبقات دي كلها جبنه تشيزا او كريمي او الكيري، لازم، لان هي اساس الحشوات بتاعتنا، لان بتخلي طبقات العيش التوست تمسك في الحشوه. فاساسي الجبنه الكريمي او التشيزا في الشغل بتاعنا. ما ينفعش ان انا احشي الحشوه كده وخلاص، لا اساسي. زي ما انتم شايفين كده حطينا 3 طبقات على بعض، وممكن تعملي طبقتين مفيش اي مشكله، حسب طبعا ذوقك او اختياراتك للحشوات. طبعا عارفين الحاجات دي طبعا برضو بتبقى غاليه جدا بره. بعد ما بخلص